راهو وقته بالك وتراتوه السومة ديالو راهي تهبل. معناها تقدروا تاكلوا وتتمتعوا وتزيدوا تخبوا منه. اليوم ان شاء الله راح نوري لكم الطريقة المثلى والناجحة كيفاش تجمدوا السردين للشتاء ويبقى لكم على حلو. معناها يبقى مدة 3 شهور في الكونجيلاتور على حلو. نهار تجبدوه تلقاوه وكأنه جديد كلي شريتوه في نفس النهار. معناها نهار اللي يكون البرد والشتاء والسومة ديالو طالعة تلقاوه واجد في الدار. كيما راكم تشوفوا هنا السردين هذا شريتوه البارح ب20 في الكيلو. هنا راهو كاين 5 كيلو. الحجم ديالو متوسط، ما راهو رقيق ما راهو خشين، يعني جاي هايل. يعني طيبوه مقلي يجي مقرمش، ديروه عجيجات، يعني بزاف هايل. هنا كيما شفتوا بعد ما نقيته كامل يعني فصلتوا الحبات الصغار من الحبات اللي متوسطين. قباله يعني باش ما يتحرحر لكمش نقوه بلا غسيل. من بعد غير تكملوا تنقوه هكذا تضربوا له تشليله خفيفه مره زوج وحطوه قباله في الكسكس يقطع هكذا، يعني باش ما يتحرحر لكمش. لو كان تحطوه في ليان في الماء وتبداو تنقيو بالعقل بالعقل، الماء هذاك راح يسخن، معناها السردين ديالكم او راح يتفتت ويقدم. تاني حاجة السردين دايما تشروه مع الصباح بكري، يعني سورتو في النهار اللي تكون فيه السخانة، خاطر هو تعليليه يدور. لكن إذا كان نهار يعني بارد شوية تقدروا تشروه حتى لل10 تاع النهار، لكن ما تفوتوش، خاطر هو قد ما يطول ويتعرض للسخانة يولي يقرص في اللسان، معناها كشغل يقدام. دوكا هنايا كيما شفتوا حطيتهم يعني بين زوج يقطروا في الكسكاس. من بعد هذا اللي يكون الحجم ديالو متوسط ولا كبير شويه، هذا راح نخبيه وحده يعني في بيض. اما هذاك اللي يكون صغير هذاك نحيلو الشوك باش نخليه للشطيطحه للمتوم للعجيجات لاي وصفات حبيتهم. هنا كيما شفتوا تاني درت شويه تاع الزيت، هذه اختياري، تقدروا تجمدوه بلا زيت لكن تقطروه بالطباع. اما اذا درتو الزيت، الزيت راح يكون عازل بين السردين وبين الجليد، معناها السردين ديالكم كي ديروا له طبقه تاع الزيت هكذايا ما راحش يربي لا كلاص في الكونجيلاتور، وراح يحافظ بزاف على البنه ديالو. تاني حاجه بالك وديروا الملح للسردين مثلا كي تجو تخبوه. الملح صح هو راح يبنن يعني السردين، لكن راح يخليه يتفتت من بعد نهار تخرجوه باش تجو طيبوه. على هذه انا ننصحكم خبوه هكذا، يعني لا ملح لا توابل. تقدروا قلت لكم ديروا شويه تاع الزيت، الزيت راح يكون عازل يخليه ما يربيش لاكلاص. دوكا هنايا هاد الكميه عمرت بها 3 بيض. نجيو دوكا للسردين هذاك اللي يكون رقيق. هنا تقدروا تنحولوا هذيك هذه الحرشه اللي من برا، من بعد الشوك ديالو. هذا تقدروا ديروه يعني حبه على حبه حبه على حبه، تخلوه للشطيطحه تخلوه للقليان، ولا تقدروا قباله يعني تنحوه تنسلوه على خطره، يعني حتى واذا كان معجن معليش تقدروا ديروا به متوم ديروا به عجيجات. دوكا تاني هاد الكميه نقسمها تاني على بيض. هنا خرجوا لي 4 بيض معمرين، ونحطهم قبالة في الكونجيلاتور، يعني ما تسناو عليهم والو، قبالة في الكونجيلاتور. يعني وقت ما تحتاجوهم تجبدوا باطا تحطوها ليلة من قبل في الفريجيدير، يعني تدوب في الفريجيدير. غدوة من داك يعني تدوزنوه طيبوا به عادي. وباش تزيدوا مثلا يعني تتخلصوا من اي قطرة تاع ماء بعد ما تجبدوه من الكونجيلاتور، يعني كي تبيتوه قصدي ليلة كاملة، غدوة من داك تحطوه في الكسكاس اي قطرة تاع ماء تزيد يعني تطيح، من بعد تدوزنوا له عادي وتقليوها عادي، وراحين تتحصلوا على نفس البنه تاع السردين وكانه شيتو في نهارو. المهم نتمنى برك ان شاء الله الفيديو تاعي يكون عجبكم ويكون فاتكم. ان شاء الله تجربوا الطريقه وتنجحوا فيها. تلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل باذن الله، مازال كاين بزاف وصفات بالسردين، وبقى على خير.